السلام عليكم، j'espère راكم غاية. اليوم غادي نديرو partage spécial تاع زاد النبي وفرحنا به. اليوم مولد النبوي الشريف. Voilà, donc c'est un petit partage باغي ندير معاكم partage spécialement على قصة سمعتها dernière fois في الجامع باش نهضروا على comparer على الاسلام شراه صاري maintenant، كيفاش كان قبل، زعما كيفاش الرسول صلى الله عليه وسلم كان يبين فيه وكان زعما ي présenter فيه، وكيفاش دروك le monde كيفاش راهم يديروا له، كيفاش راهم يهضروا فيه. Parce que انا quand je vois des messages هكا زعما تاع musulmans زعما خشين، musulmans arriérés ولا font islam moderne، هادي زعما normalement كون جاو يفهموا هكا تاع بصح الفتوحات الاسلامية في l'époque كانوا tellement intelligents. كانوا les Européens زعما كانوا في ديك l'époque، les Européens اللي كانوا راهم يعايروا فيهم كانوا ما يدخلوش كاع التواليت، ما يغسلوش روحهم بالماء ولا ما يديروش الصوالح اللي كانوا يديروهم في ديك l'époque. ان الرسول الله صلى الله عليه وسلم مثلا طيب عاقل وطيب هكا طيب يعاون n'importe qui هكا اللي يجي يرفد له. L'histoire هذه زعما كانت مرا رفد صوالح، جا عاونها، رفد معاها رفد معاها رفد معاها حتى لدارها. من وصل لدارها قالت له بلي صحيت، merci beaucoup. قالت له صحيت، قالت له بلي بصح، قالت له حرز روحك، قالت له كاين واحد اسمه محمد راه مجنون et tout، راه يهضر على بلي على رب واحد. من قالها بلي انايا هو يدخل تعرفت، قالت لا اله الا الله محمد رسول الله. Vraiment كي من tellement العقلية تاعه، من tellement جاي la bonté تاعه، la gentillesse تاعه، ça n'a rien à voir مع l'image دروك اللي راهم يديروها تاع les زعما المسلمين هكا تاع البومبات وتاع les visions اللي يشوفونا les Européens بلي حنا نموتوا هكا من نطوفوا الناس يموتوا. C'est pas la même chose quoi, c'est pas la même chose. Donc il faut pas هكا واحد يقول لك بلي لا حنا ما نبغوش اسلام، هي نبغوا حاجة moderne. L'islam c'est déjà moderne, la modernité il est déjà dans l'islam. Mais qu'est-ce que tu veux، دروك عطاوه une image اخرى، راه عندها une image اخرى complètement, ça n'a rien à voir مع avant, ça c'est sûr. J'espère عجبتكم la vidéo, j'espère صليتو كاع صلواتكم، ما فيكمش الدين بزاف، ما عندكمش اللو تاع صلاة. هيا نسلم لكم كاع و la prochaine fois, d'accord. هيا زاد النبي وفرحنا به، هيا واو.